السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم من جديد في قناة مع رزان. مرحبا بكم في يوم جديد مع وصفة طبيعية مجربة. اليوم ان شاء الله غادي نشارككم سيرو طبيعي او محلول طبيعي لتنظيف الصدر. كذلك يقوي لنا الجهاز المناعي ديالنا ومساعد كبير لمشكل ديال احتقان الانف والسعال. هذا السيرو غادي نحتاجوا ليه مكونات طبيعيه وفعاله فيها مجموعه من الفيتامينات والمعادن اللي كتقوي لنا الجهاز المناعي ديالنا، وفي نفس الوقت كتنظف لنا الصدر وكتساعد على المشكل ديال احتقان الانف او نزلات البرد يعني بصفه عامه. هذا السيرو طبيعي ومقوي الجهاز المناعي بواحد الدرجه كبيره، والوليدات يقدروا ياخذوه ابتداء من سن العاشره فما فوق. ما نطولش عليكم، غادي نشارككم المكونات اللي غنحتاجو باش نحضروا هذا المحلول الطبيعي. غادي نحتاجو الكومبريس ستيريلي باش نوضع فيها هاد المكونات. غادي نحتاجو الحبه واحده من الليمون، غادي نوضع فيها الحبيبات ديال القرنفل او عود المسمار 7 الحبات بهذا الشكل، كنغرسوهم بهذا الشكل في الليمونه ديالنا. غادي نحتاجو القريعه باش نوضع فيها السيرو ديالنا، تكون معقمه ومنظفه مزيان. غادي نحتاجو النافع البلدي معلقه صغيره، وغادي نحتاجو للحلبه البلديه. اذا هادو هما المكونات اللي غنحتاجو باش نحضروا السيرو ديالنا الطبيعي. بالنسبه للليمون غني بلا فيتامين سي، كيساعد يعني بدرجه كبيره باش ننظفوا الصدر ديالنا من البلغم اعزكم الله. وبالنسبه للنافع البلدي حتى هو غني بالفيتامينات والمعادن اللي كتساعد على تقويه الجهاز المناعي ديالنا. وبالنسبه للحلبه البلديه حتى هي مفيده جدا، كتنظف لنا الصدر، كتساعد على تهدئه الحلق وتنظيف الحلق ديالنا او الاحتقان الانفي اللي كيكون على مستوى الجهاز التنفسي. اذا هادو هما المكونات اللي غنحتاجو. وبالنسبه للكومبريس ستيريلي غادي نوضع فيها كيف ما غتشوفوا معايا هاد المكونات ملي غادي نبغي نحضر السيرو. اذا خليكم معايا باش تشوفوا مرحله بمرحله. اذا غادي ناخذ كاس كبير باش نوضعوا فيه الماء، يستحسن ناخذ ماء معدني. غادي ناخذ اناء اللي غادي نحضروا فيه السيرو ديالنا يكون نظيف ومعقم. غادي نضيف ليه الماء ديالنا اللي يكون معدني ولا ماء كنغليوه ونخليوه حتى يبرد. لما كانش موفر عندنا ماء معدني كنغليوه الماء ونخليوه حتى يبرد، كتكون عنده نفس الفعاليه ديال الماء المعدني. من بعد غادي ناخذ معلقه صغيره ديال النافع مع معلقه صغيره من الحلبه البلديه، غادي نوضعوها في هذا الكومبريس اللي كتشوفوا معايا. الكومبريس راه كتكون معقمه بطبيعه الحال ستيريلي، وكنوضع فيها معلقه صغيره من الحلبه البلديه، مقدار معلقه صغيره ديال القهوه، ونفس المقدار من النافع حتى هو معلقه صغيره. من بعد كناخذوا هذيك لا كومبريس وكنشدوها بحال هكا وكنحكموها مزيان، كنعقدوها بهذا الشكل باش يبقى لنا هذيك المواد اللي فيها، وكنوضعوها مباشره في الاناء ديالنا. في نفس الوقت غادي ناخذ الليمونه ديالي اللي وضعت فيها الحبات ديال القرنفل، وغادي نوضعها حتى هي في الاناء، وغادي نوضعوها يعني تحت نار هادئه لمده ديال 15 دقيقه حتى من بعد كنحصلوا على سيرو طبيعي او محلول طبيعي. خليكم معايا باش تشوفوا المرحله المقبله. اذا كيف ما شفتوا معايا كنوضعوه يعني فوق نار هادئه. اذا كيف ما شفتوا معايا كنخليوه فوق نار هادئه لمده ديال 15 دقيقه او ربع ساعه حتى كتطلق لنا هذيك المواد اللي هي عباره عن اعشاب طبيعيه، كتطلق لنا الفيتامينات والمعادن اللي فيها، وفي نفس الوقت الليمون والقرنفل كيطلقوا لنا حتى هما المواد والفيتامينات والمعادن اللي فيهم. ومن بعد غادي نحصلوا على سيرو طبيعي، محلول طبيعي لتهدئه الحلق، لتنظيف الصدر ديالنا من البلغم، كذلك المشكل ديال احتقان الانف، الاختناق اللي كيكون في الليل، عدم الراحه، هذه المشاكل كلها اللي عندها علاقه بالمجاري التنفسيه بهذا السيرو الطبيعي. كنتمنى انكم تجربوه لكم ولوليداتكم. طبيعي 100%، خالي من المواد الحافظه، خالي بالمواد اللي هي كيماويه. طبيعه الحال كنعرفوا شنو خدينا، مواد طبيعيه مفيده جدا وكتساعدنا بشكل كبير باش نقويو الجهاز المناعي ديالنا ونكونوا في امان حنا وليداتنا ان شاء الله. اذا هذا هو السيرو، خليكم معايا تشوفوا النتيجه.
اذا كيف ما شفتوا معايا ها هو اللون ديال السيرو ديالنا بدا كيطلقوا لنا هذيك المواد والفيتامينات اللي كاينه في هاد الاعشاب وفي الليمون وفي القرنفل. فانتم كتشوفوا معايا السيرو بدا كيطلق وبدا كتتفاعل لنا هذيك المكونات الطبيعيه. من بعد ما كتمر 15 دقيقه غادي نصفيوه وغادي ناخذ فقط المحلول اللي حنا بحاجه اليه. غادي ناخذ شي اناء وصفايه باش نصفيو السيرو ديالنا. من بعد غادي ندوزوه في السيرو ديالنا، غادي ندوزوه في القريعه اللي هي معقمه وبطبيعه الحال منظفه. غادي نبقاو نستعملوا فيها السيرو ديالنا. بالنسبه للتحليه الا كانوا الوليدات غادي يبغيو السيرو يكون يعني الوليدات الصغار، غادي ناخذوا معلقه صغيره من العسل وغادي نضيفوه ليه ونحركوه مزيان. نبقاو ناخذوا هذا السيرو 3 مرات في اليوم، يعني قبل الاكل معلقه صغيره في الصباح، معلقه في الغداء، معلقه في العشاء قبل الماكله. وبالنسبه للناس الكبار ولا الناس اللي عندهم مرض السكري بطبيعه الحال ما كاينلاش نحليوه، لانه المذاق ديالو يعني فيه حلاوه طبيعيه ديال الليمون، وكذلك حتى النافع فيها واحد الحلاوه طبيعيه. يعني السيرو يعني الوليدات يقدروا ياخذوه بسهوله، ما غاديش نلقاو معاهم مشاكل. وهذا السيرو طبيعي 100%، خالي من المواد الحافظه، خالي من المواد الكيماويه، مفيد جدا لتقويه الجهاز المناعي ديالنا، كيهدأ وكيلطف الصدر ديالنا، وكذلك السعال والكحه غادي تخلصوا منها. كنتمنى انكم تجربوه لوليداتكم باش تقويوا لهم الجهاز المناعي ديالنا، وكذلك تساعدوهم على يعني مواجهه البرد يعني، وكذلك تقويه الجهاز المناعي ديالهم والصحه ديالهم بمكونات طبيعيه 100% ومواد خاليه من المواد الحافظه، يعني كلها فيتامينات، كلها معادن اللي غادي تساهم بشكل كبير في تقويه وبناء جهاز مناعي صحي 100%. اذا هذا هو السيرو ديالنا الطبيعي اللي شاركتكم، وكنتمنى انكم يعني تستعملوه بهذه الطريقه وهذه المكونات اللي شاركتكم. بالنسبه كاضافه لهاد الليمونه اللي حنا طيبناها، نقدروا ناخذوها وحنا تحت الفراش، يعني ناخذوها نكونوا يعني غادي نعسوا مباشره للنوم، نكونوا يعني سخانين ما متعرضينش للتيارات الهوائيه البارده، ناخذوها نقشروها وناكلوها. غادي تفيدنا بزاف لان القرنفل طلق لنا فيها هذيك المواد والمعادن اللي فيها بطبيعه الحال تمزجات لنا مع الليمون او لا فيتامين سي، وحتى هي غتساعدنا بشكل كبير باش ننظفوا من الصدر ديالنا. وكذلك المشكل اللي كيكون في الليل ديال الاحتقان على مستوى الانف وكيسبب ازعاج خصوصا للوليدات الصغار. اذا هذا هو لا فيديو اللي شاركتكم اليوم اللي هو خاص بسيرو طبيعي سهل التحضير، مكونات متوفره وسهله ومفيده. كنتمنى انكم تجربوا هذا السيرو وتشاركوه مع الناس والاحباب واللي عندهم الوليدات الصغار باش تعم الفائده. وكنشكركم بزاف على تعاليقكم المحفزه، على متابعتكم عفوا للفيديو او المحتويات اللي كنشارككم، وكذلك التعاليق اللي كتشاركوني دائما. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس، صابوني او سبسكرايب، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء. وكنشكركم بزاف، والى اللقاء مع فيديو قادم وكذلك وصفه جديده مفيده ان شاء الله لينا ولصحتنا ولوليداتنا. شكرا لكم والى اللقاء.